سيبوز يعني ضروري هاد لا جيستيون بيدجيتير ديتيرمين واحد لوبجيكتيف ياك اون فوا ديتيرمين واحد لوبجيكتيف كتحط يعني من داك لوبجيكتيف كتحط دي بلون داكسيون نقدر نغياليزي 900 نقدر نغياليزي 1000 نقدر نغياليزي 1200 هادو كيتسموا دي بلون داكسيون 900 على حسب كاينين ديفينمون تقدر تنقص لا كاباسيتي دو برودكسيون يقدر الماتيغ بروميير ما تكونش يعني كنقول 900 1000 1200 يقدر مثلا دوموند ديال لي كليون تطلع يعني كندير دي بلون داكسيون على حساب لي فاريابل داكسيون كنحط لهم دي بلون داكسيون وكنشيفخيهم كيف ما قلت راه 900 1000 1200 يعني كنشيفخيهم يعني chaque centre de responsabilité كنحط ليه l'objectif ديالو وكنشيفخي داك l'objectif وكنحط ليه لي بلون داكسيون يعني سي كلير وهذا الشيء الدور ديال هاد لا جيستيون بيدجيتير يعني ديال لي بلون داكسيون في الاخر يفاسيلي لو كونترول بيدجيتير شنو هو لو كونترول بيدجيتير سي l'évaluation des performances c'est la comparaison entre les réalisations et les prévisions هذا هو le contrôle budgétaire il permet de comparer entre les réalisations et les prévisions. On a le contrôle budgétaire. Le contrôle budgétaire est l'utilisation des prévisions pour inciter les acteurs de l'organisation à atteindre des objectifs cohérents avec les objectifs généraux définis par la direction générale et vérifier que ces objectifs sont atteints. هذا هو الدور ديال الكونترول بيدجيتير. نعرفوا واش وصلنا لي زوبجيكتيف ديالنا. نشوفوا واش لي ريزولتا اللي وصلنا ليهم cohérents avec les objectifs fixés. واش les réalisations sont cohérentes avec les prévisions واش داكشي اللي درنا في لي بريفيزيون وصلنا ليه ولا لا هذا هو الدور ديال الكونترول بيدجيتير هنا اون فوا كنديروا دي بريفيزيون راه كان انسيتيو كيف ما قلت ديك الساعات حطيت لوبجيكتيف ديال نفابريكي 1000 في العام في مثلا 30000 برودوي في العام يعني في الشهر يعني نورمالمون كل نهار خصك تبرودوي فيه 1000 برودوي وصلت السيمانه برودويتي غير 4000 برودوي نورمالمون السيمانه خصك تبرودوي 7000 برودوي 4000 برودوي يعني هنا عندك مشكل يعني كتمشي ديريكتومون كتمشي تقلب على الحل هذا هو الدور ديال لي بريفيزيون كتقلب على الحل كل نهار يعني il permet aux responsables de suivre leur performance. Il permet aussi de comparer entre les réalisations et prévisions. D'abord, غادي ندخلوا l'analyse des écarts. اصلا l'analyse des écarts داخلين في le contrôle budgétaire. Le contrôle budgétaire, il permet d'analyser les écarts. ملي كنقولوا analyser le verbe analyser c'est décomposer. décomposer كنقسموا واحد الحاجه باش نفهموها هذه هي المعنى ديال الاناليز واحد ليكار توقعنا نديروا 1000 درنا 800 يعني عندنا واحد ليكار ديال 200 منين جاني داك ليكار وكنمشيو نلعبوا على هذيك منين جانا وكنحاولوا ناميليورو هذا هو الدور ديال الاناليز دي زيكار وقلنا ليكار سي لا ديفيرونس اونتر لي رياليزاسيون اي لي بريفيزيون ها لي بريفيزيون لي رياليزاسيون لا ديفيرونس بيناتهم كتسمى ليكار رياليزاسيون موان لي بريفيزيون هما ليكار رياليزاسيون موان بريفيزيون ماشي بريفيزيون موان رياليزاسيون رياليزاسيون موان بريفيزيون باش تعقلوا عليها مزيان يعني شي حاجه فينال موان انيسيال الفينال يعني راه كندير لي بريفيزيون في الاول عاد في لافان كنشوفوا شحال رياليزينا يعني داكشي اللي رياليزينا موان داكشي اللي توقعنا كيتسمى ليكار مفهوم يعني باينه واضحه نتمنى تغياجيو معايا يعني من دابا ديك الساعه غير بغيت نعطيكم واحد الصوره على لو كونترول جيستيون دابا
لوبجيكتيف ديال الحصه عاد دخلنا ليه، يعني ما غادي نحبسوا الفيديو حتى نساليو هاد لابارتي ديال لاناليز دي زيكار، حتى نساليو هاد الشابيتر. يعني حاولوا تركزوا معايا وحاولوا تكونوا انتراكتيف معايا. اون فوا كتكونوا انتراكتيف كنعرف واش فهمتوا. دابا كنهضر بوحدي ما عرفت واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. باش غادي نعرف يعني لا رياكسيون ديالكم، باش غادي نعرف واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. اما الا ما كايناش لا رياكسيون راه ديجا هادشي درتو في يوتيوب، راه يعني نفس الحاجه. هنا لوبجيكتيف هو الانتراكسيون ديالكم باش لا تحسن من هادشي. الوغ قلنا لي كار هو لا ديفيرونس اونتر لي رياليزاسيون اي لي بريفيزيون. الوغ ليكار غالبا ملي كنهضروا على ليكار راه كنهضروا على ليكار ديال الشيفر دافير، ليكار ديال لو ريزولتا، ليكار ديال يعني ديال لا مارج. كاينين بزاف ديال ليكار. يعني هنا عندكم نتوما في البروغرام ديالكم ليكار سور لو كو دو برودكسيون، ليكار سور لو كو دو برودكسيون. الا رجعنا لا كونطابيليتي اناليتيك، مناش كيتكون لو كو دو برودكسيون؟ اشنو كنا كنديروا باش نكالكيليو لو كو دو برودكسيون؟ كنا كنكالكيليو لو كو داشا ديال الماتيغ بروميير، ياك؟ لو كو داشا د ماتيغ بروميير كنزيدوا ليه المان دوفر ديريكت ولي شارج انديريكت دو برودكسيون كيعطينا لو كو دو برودكسيون. يعني هاد الماتيغ بروميير كو داشا د ماتيغ بروميير كونسومي بلس مان دوفر ديريكت بلس لي شارج انديريكت ديال لي سونتر، يعني لي سونتر برينسيبال سونتر اوكسيليير. من لي سونتر برينسيبال كيجيو سونتر برودكسيون ولا لي زاتولي كيجيونا هاد لي شارج انديريكت، كنزيدوهم على لي شارج ديريكت كيعطيونا لو كو دو برودكسيون. وهاد لي شارج انديريكت هما دي شارج دو سونتر. يقدر يكون عندنا بزاف، يعني سونتر برودكسيون راه كنهضروا على لو سونتر برودكسيون، لي شارج انديريكت دو سونتر برودكسيون اللي كنزيدو هنا. يقدر يكون عندنا بزاف ديال لي سونتر برودكسيون، يعني نقدر نديرو هنا سونتر لي شارج انديريكت ديال سونتر 1، لي شارج انديريكت ديال سونتر 2. Alors, le coût de production كيتكون matière première, le main d'œuvre direct, les charges de centre, les charges indirectes. حيت هنا غادي نديرو l'écart sur coût de production. L'écart sur coût de production, l'écart قلنا c'est la différence entre réalisation et prévision. و chapitre سميتو l'analyse des écarts. يعني هاد عندنا واحد l'écart sur coût de production. توقعنا واحد لو coût de production ديال 1000. وصلنا لواحد لو coût de production ديال 1200. يعني البريفيزيون هو 1000، réalisation 1200. يعني عندنا واحد ليكار ديال 200. 1200 ناقص 1000 هي 200. هاد ليكار ديال 200 منين جانا؟ هذه هي الاناليز دي زيكار. منين جانا؟ واش الماتيغ بروميير، واش المان دوفر ديريكت، واش لي شارج انديريكت؟ حيت يعني دوكو فيه بزاف ديال الحوايج. يقدر يجينا من الماتيغ بروميير، يقدر يجينا من المان دوفر ديريكت، يقدر يجينا من لي شارج دو سونتر، لي شارج انديريكت. يعني شنو خصنا نديرو؟ غنمشيو نكالكيو ليكار سيور matière première consommée. غنمشيو نكالكيليو ليكار سيغ ماتيغ بروميير كونسومي بوحدو، ليكار ديالو بوحدو، شحال كونسومي، شحال توقعنا نكونسوميو وشحال كونسومينا في لي رياليزاسيون. وغنمشيو نكالكيليو ليكار سيغ مان دوفر، شحال توقعنا نكونسوميو ديال مان دوفر وشحال كونسومينا ديال مان دوفر في لي رياليزاسيون. ميم شوز بور لي شارج انديريكت، شحال توقعنا بور شاك سونتر. يعني بور شاك سونتر خصنا نديرو ليكار ديالو. يقدر يكون عندنا بزاف ديال لي زاتولي، بزاف ديال لي سونتر برودكسيون. اللي عقلتو على لي زيكزامان ديال الكونط اناليتيك يقدر تلقاو جوج ديال لي زاتولي ولا ثلاثه. يعني الا لقيتو جوج ديال لي زاتولي ولا ثلاثه راه كيكون عندكم هنا جوج ولا ثلاثه ديال لي سونتر. يعني شاك سونتر كتكالكولي لي زيكار ديالو. الو المشكل عندنا في هذا الشابيتر لي رياليزاسيون باينين، يعني شي حاجه كتعطى لينا لي رياليزاسيون، غير هو نيسيسيت ان بو دو كالكول. المشكل كيكون توجور عند لو كونترولور جيستيون، كيكون في لي بريفيزيون. في لي بريفيزيون خصو يحدد لينا لي بريفيزيون قبل ما تبدا الخدمه. اما لي رياليزاسيون راه الخدمه اللي كتوريهم لينا يعني شي حاجه كونستاتي. ان كو ريال سي ان كو كونستاتي.
يعني ان ايتا ريال سي ان ايتا كونستاتي، يعني شي حاجه غير كنلاحظها. اما بريتابلي راه خصنا حنا نكالكليوه، خصنا نشوفوا منين نجبدوه. فهمتوا؟ يعني هنا كنهضروا على لو كو دو برودكسيون، كان عندنا لو كو ريال لو كو بريتابلي. بريتابلي يعني ملي كنقولوا بريتابلي باش تفهموا، بريتابلي يعني شي حاجه بريفيزيونيل، شي حاجه درناها قبل. سي ان كو ديتيرميني ا بريوري. لو كو بريتابلي سي ان كو ديتيرميني ا بريوري. لو كو ريال سي ان كو كونستاتي، يعني غير لاحظناه. الو، قلنا المشكل كيكون عندنا في لو كو بريتابلي، يعني في لي بريفيزيون ياك، في لي بريفيزيون، حيت عندنا لو كو دو برودكسيون ريال، حيت عندنا لي كار سور كو دو برودكسيون، عندنا لي كو دو برودكسيون ريال، لو كو دو برودكسيون بريتابلي. قلنا لو كو دو برودكسيون ريال، لو كو دو برودكسيون ريال كنكونستاتيوه في لا كونتابيليتي اناليتيك، هي اللي كنعطينا لو كو دو برودكسيون ريال. مي لو كو بريتابلي خصنا نجيبوه من شي حاجه، خصنا نجيبوه من شي حاجه. منين كنجيبو هاد لو كو بريتابلي؟ عندنا ثلاثه د الحوايج، سوا ان كو ستوندار. هاد لو كو بريتابلي سوا كيكون ان كو ستوندار، ملي كنقولوا كو ستوندار يعني واحد ستوندار، واحد لا نورم كيفرض علينا سيكتور داكتيفيتي. مثلا خبزه ديال الدرهم، كنعرفوا شحال ديال الماتير بروميير باش غتقام علينا، يعني معروف، يعني ستوندار معروف شحال كيكون في الخبزه، شحال ديال كيلوغرام، شحال ديال لو بوا اللي كيكون في الخبزه. يعني ستوندار كيفرضوا لو سيكتور داكتيفيتي، يعني داك من داك لا نورم كنعرفوا راه شحال باش غتقام علينا داك لو برودوي، شحال باش غيتقام علينا. لو كو بريتابلي فيه لو كو ستوندار، لو كو موين بريفيزيونيل، يعني سوا كنجيبوا داك لو كو من ستوندار اللي كيفرضوا علينا لو سيكتور ديالنا، سوا كنكالكليوه. يعني ديجا راه عندنا دي زيكزيرسيس بريسيدون. مثلا بغيت ندير لي زيكار ديال، بغيت نكالكولي لي زيكار ديال لو موا افريل، راه ديجا عندي مثلا جونفيي فيفري مارس، عندي دي كو ديالهم. اشنو كندير؟ كناخذ لي كو ديال جونفيي فيفري مارس، كنجمعهم وكنقسمهم على ثلاثه وكيعطينا لو كو موين بريفيزيونيل. ومن داك لو كو موين راه هو لو كو بريتابلي ديال شهر 4. هو باش كنحط في لي بريفيزيون ديال شهر 4، هو اللي كنقول راه نقدر نديرو في شهر 4 لا موين ديال داك الشيء اللي فات. ومن بعد كنقارنو مع لي رياليزاسيون. لو كو بيدجيتي يعني من كنجيبو من واحد لو بيدجي، من لو بيدجي اللي كتحكم عليا باش نحدد واحد لو كو. مثلا كنقول بغيت نصنع 1000، خصصت لهاد 1000 برودوي واحد لو كو ديال 10000 درهم. يعني راه ديك من داك لو كو بيدجيتي كنجيبو هاد لو كو بريتابلي. يعني غادي نعاود ريكابيتولي هاد ثلاثه د الحوايج اللي قلت. لو كو بريتابلي كنجيبوه من ثلاثه د الحوايج، يقدر يكون ان كو ستوندار كنجيبوه من السيكتور داكتيفيتي، يقدر يكون ان كو موين بريفيزيونيل كنجيبو من لي زيكزيرسيس بريسيدون كنكالكوليو لا موين ديالهم، نقدروا نجيبوه من لو بيدجي، يعني كنحطوا لو بيدجي ديال لو موا، البيدجي ديال لو موا قابلي هاد الشهر. ومناش كيتكون هنا خصني نكري واحد لو ديابو. مناش كيتكون؟ قلنا لو كو بريتابلي، لو كو دو برودكسيون مناش كيتكون قلنا ماتير بروميير، وكيتكون من المان دوفر، وكيتكون من لي شارج دو سونتر، لي شارج دي سونتر. يعني ثلاثه د الحوايج. يقدروا يكونوا عندنا بزاف ديال لي مان دوفر، يقدروا يكونوا بزاف ديال لي ماتير بروميير، يقدروا يكونوا بزاف ديال لي سونتر. يعني كل واحد راه كنكالكوليو لي زيكار ديالو. يعني هنا ملي كنكالكوليو لي كار سور كو دو برودكسيون كنبداو بهاد لي كار، كنبداو ديال الماتير بروميير، كنمشيو نكالكوليو لي كار سور ماتير بروميير، عاد لي كار سور مان دوفر ديريكت، عاد دي سونتر سور لو كو دو سونتر. غادي ناخذ واحد ليكزومبل، انا كري واحد ديابو. توقعنا يعني لي بريفيزيون
توقعنا نبداو بالماتيغ بروميير. اول حاجه غادي نبداو بها ليكار سور ماتيغ بروميير. تبعوا معايا مزيان. ايكار يعني قلنا في لو كود دو برودكسيون كينقسم الماتيغ بروميير المان دوفر ولي سونتر. كيفاش كنديروا يعني قلنا كنكالكيلو ليكار ديال كل وحده فيهم، ليكار ديال ماتيغ بروميير، ليكار ديال مان دوفر، عاد ليكار ديال لي شارج دي انديريكت اللي هما لي شارج دو سونتر. كيفاش كنكالكيليو ليكار سور ماتيغ بروميير؟ نبداو بليكار سور ماتيغ بروميير. الظريف هذا الظريف خصو ياكتيفي سي محمد. قلنا غادي نبداو بليكار سور ماتيغ بروميير. يعني كيفاش كنديروا هاد ليكار سور ماتيغ بروميير؟ غير باش تفهموا كاع مثلا عندنا واحد لو كود دو برودكسيون. غادي نحل واحد الديابو. عندي واحد لو كود دو برودكسيون، وصلت لواحد لو كود دو برودكسيون ديال 2000. هاد 2000 ديال لو كود دو برودكسيون بغيت نعرف منين جات. ماتيغ بروميير مثلا فيها 400، مان دوفر فيها 600، لي شارج انديريكت فيهم 1000. هادو لي رياليزاسيون. هادو لي رياليزاسيون. دابا لي بريفيزيون. لو كود دو برودكسيون فيه 2200. ماتيغ بروميير فيها 500، مان دوفر ديريكت فيها 500، شارج انديريكت فيهم 1200. 1200 يعني هاد 2200 هي 500 زائد 500 زائد 1200. دابا ملي كناناليزيو يعني راه كنعرفوا لي كومبوزون ديال هاد لو كو دو برودكسيون ريال. هذا لو كو ريال، هذا لو كو بريطابلي بريفي، لو كو بريفيزيونيل بريطابلي كنقولوا ليه لو كو بريطابلي. ها منين جا هاد لو كو ريال؟ جانا من 400 ديال ماتيغ بروميير، 600 ديال مان دوفر، شارج انديريكت 1000. مثلا منين جات هاد 400؟ هاد 400 لو بري يونيتير هو 40 فوا لا كونتيتي 10. المان دوفر منين جاتنا مثلا بري يونيتير 60، لا كونتيتي 10. هنا
les charges indirectes 100 البري يونيتير 100 لا كونتيتي 10 غنديطايو مزيان هذا الشيء من بعد حيت هنا ملي كنقولوا لو كو هو لا كونتيتي فوا ان بري يونيتير فوا ان كو يونيتير لو كو هو لا كونتيتي فوا لو كو يونيتير حيت هنا ملي كنقولوا لاناليز دي زيكار سيغ ماتيغ بروميير كيبان لكم واحد ليكار ديال 100 ياك 500 ناقص 100 400 ناقص 500 هي ناقص 100 منين جات تقدر تجي من لا كونتيتي تقدر تجي من لو بري حيت علاش هاد المونطون هو لا كونتيتي فوا لو بري 40 فوا 10 يقدر المشكل يكون عندنا في لا كونتيتي يقدر يكون في لي بري داكشي علاش كنديروا ليه لاناليز دي زيكار باش نعرفوا منين جا واش جا من لو بري ولا جا من لا كونتيتي كاين اللي ما فهمش يلوفي لا مان ويهضر يعني كلشي فهم ياك تقدروا تاكتيفيو لي ميكرو تهضروا عادي غير اذا ما عندكمش شي صداع حداكم تقدروا تاكتيفيو الميكرو وتهضروا اون فوا تبغيو تهضروا غير لوفي لا مان وهضر راه قلنا هاد لي كار يقدر يجينا من لا كونتيتي يقدر يجينا من لو بري يعني باش تفهموا مزيان غنمشيو للماتيغ بروميير والمان دوفر ديريكت هما دي شارج ديريكت يعني كتعاملوا معاهم بحال الماتيغ بروميير نفس الطريقه باش كنكالكيو لي زيكار ديالهم ونفس الطريقه باش اناليزيو لي زيكار ديالهم لي شارج انديريكت اللي فيهم التخربيق ديالهم بوحدو يعني بارابور لي شارج ديريكت حيت ما كينعقدوا على لا كونطابيليتي اناليتيك لي شارج ديريكت كنكالكيليوهم ديريكتومون لي شارج انديريكت كنمشيو للسونتر كنكالكيليو النومبر دينيتي دوف وكنكالكيليو لو كو دينيتي دوف عاد كنجيبوهم من لو كو دو برودكسيون راه حتى في هنا لي شارج ديريكت ما كنلقاوش معاهم المشكل لي شارج انديريكت فاش كيكون شويه ديال المشكل حيت ناخذوا اكزومبل باش تفهموا مزيان غادي ناخذوا ليكزومبل هنا الماتير بروميير هنا غادي نهضروا على لي كار سور ماتير بروميير بوحده هنا واحد لونتربريز شرات الماتير بروميير هنا توقعات يعني لي بريفيزيون ملي كنقولوا لي بريفيزيون توقعات انها ديك لا برودكسيون ديالها يعني لا برودكسيون خصها تصنع 1000 برودوي خصها تصنع 1000 برودوي ياك هاد 1000 برودوي شحال باش غيتقاموا عليها ديال الماتيغ بروميير لا كونتيتي 100 لو بري يونيتير لو بري كنقولوا ليه لي بري صافي ما نبقاوش نقولوا لو بري يونيتير كنقولوا ليه لو بري لو كو يونيتير كنقولوا ليه لو بري 150 يعني باش تفهموا هنا هاد لي دوني اللي كيتحطوا لكم هنا حيت المشكل ديما كيكون في لا ليكتور دي دوني لونتربريز بغات تصنع 1000 برودوي هاد 1000 برودوي كيكونسومي ليا 100 ديال ماتيغ بروميير والثمن ديال يعني 100 هنا لا كونتيتي 100 كيلوغرام 100 كيلوغرام 150 درهم للكيلوغرام يعني 150 درهم للكيلوغرام يعني لا كونتيتي كونسومي هي 100 كيلوغرام لو بري هو 150 كيلوغرام غنمشيو لي رياليزاسيون هذه كنسميوها لا برودكسيون ريال دابا تفهموا علاش هذه كنسميوها لا برودكسيون ريال علاش كنسميوها لا برودكسيون ريال حيت ملي كنبغيو نكالكيو لي كار
كنكالكيليو على لا ميم برودكسيون. يعني كنشوفوا 1000 برودوي شحال كيستهلك لينا ديال الماتير بروميير في لي بريفيزيون، شحال كيستهلك لينا في لي رياليزاسيون. 1000 برودوي شحال باش تقاموا علينا توقعنا باش تقام علينا 1000 برودوي، وشحال باش تقامت علينا 1000 برودوي في لي رياليزاسيون. يعني ديما ملي كنديروا المقارنه واحد لا ريفيرونس اللي هي لا برودكسيون ريال اللي هي 1000. ماشي كنقولوا راه كنا راه درنا توقعنا 1200 برودوي تقام علينا ب 12000، مي 1000 برودوي تقامت عليا ب 10000. راه عندي مشكل؟ لا، راك توقعتي شحال باش تقام عليك 1200 برودوي، مي في لي رياليزاسيون راه 1000 برودوي. مي انت خصك دير لي بريفيزيون ديال 1000 برودوي ولي رياليزاسيون ديال 1000 برودوي، ماشي دير لي بريفيزيون ديال 1200 برودوي ولي رياليزاسيون ديال 1000 برودوي. ماشي قلتي توقعتي تقام عليك 1200 برودوي ب 10000 درهم وتقامت عليك 1000 برودوي ب 10000 درهم ب 5000 درهم. لا، خص تكون لا ميم برودكسيون، غير هو شحال باش كتقام عليك فاش بقات. اما راه 1000 برودوي كتبقى هي سوا في لي رياليزاسيون سوا في لي بريفيزيون، غير هو شحال باش كتقام عليك ديك 1000 برودوي. شحال ديال الماتيغ بروميير؟ هنا ماتيغ بروميير فاش عندنا المشكل، ماشي شحال غادي نبرودويو، ما كيهمناش شحال غادي نبرودوي، شحال غادي نبرودوي توجور 1000 سوا في لي رياليزاسيون سوا في لي بريفيزيون. غير المشكل هنا شحال باش غتقام علينا هاد لا برودكسيون. مفهوم؟ واش مفهومه هاد القضيه؟ راه مهمه. مثلا نعطيك اكزومبل، كتقول لي 3 كيلومتر غادي تضربها في 4 سوايع. انت جريتي 6 كيلومتر وضربتيها في 5 سوايع، غتقول لي راه عندي مشكل هنا. من بعد 10 دقائق عاوتاني غادي يحبس، خصكم تاكتواليزيو من بعد 10 دقائق. قلتي 3 كيلومتر غتضربها في 4 سوايع، كنقول المهم اي حاجه، كنقول اي حاجه في 4 سوايع. مي انت ضربتي 6 كيلومتر في 5 سوايع، قلتي راه لا، راه تعطلتي. لا، راه انت توقعتي تضرب 3 كيلومتر وضربتي 6. لا، خصك تقول لي راه توقعت 3 كيلومتر نضربها في 4 سوايع وشحال فاش ضربتي 3 كيلومتر. ماشي تقول لي في لي بريفيزيون راه 3 كيلومتر توقعت نضربها في هكا وضرب 6 كيلومتر، يعني ما كاينش لا ميم ريفيرونس. راه حتى هنا ماشي تقول راه 1000 في لي بريفيزيون 1200 برودوي تقامت عليا بهكا وفي لي رياليزاسيون 1000 تقامت عليا بهكا. لا، في لي بريفيزيون شحال باش تقامت عليك 1000، في لي رياليزاسيون شحال باش تقامت عليك 1000. هادي ضبطوها مزيان هاد القضيه. ملي كنكالكيليو لي زيكار كنكالكيليوهم على لا ميم برودكسيون اللي هي لا برودكسيون ريال، لو ميم نومبر دو برودوي، لو ميم نومبر دو برودوي سوا في لي بريفيزيون في لي رياليزاسيون. شحال باش تقاموا علينا، شحال باش تقاموا علينا فاش كاين مشكل. لقينا في لي بريفيزيون في لي رياليزاسيون 1000 برودوي، لا كونتيتي هي 120، لو بري هو 140. الو اكتيفوا لي ميكرو باش تفاعلوا معايا هنا. اكتيفوا لي ميكرو. باش تعرفوا كيفاش كنكالكيليو لي كار وكيفاش كناناليزيو لي كار. عطانا هنا في لي دوني في لي بريفيزيون، هنا غنحيدها لي كاع في لي بريفيزيون باش ما حيت هي نورمالمون ريال، شي حاجه ريال، ولكن هي علاش كنكالكيليو لي زيكار. الو كيفاش هنا كنمشيو لهاد الطابلو، كنرسمو ديما بحال هاد الطابلو. يعني ملي كنبدا هنا باش نبداو ليكسبليكاسيون كنرسموها بهاد الطابلو، كيكون هنا لا كونتيتي، هنا لو بري، هنا لو كو، حيت لا كونتيتي فوا لو بري كيعطينا لو كو. هنا لي رياليزاسيون، هنا لي بريفيزيون. هنا
كنديروا لا ديفيرونس بين لي رياليزاسيون لي بريفيزيون كنحطوهم هنا. هنا غنمشيو ناخذوا لا كونتيتي ريال. شحال عندنا في لا كونتيتي ريال؟ عندنا 120 لي رياليزاسيون. لا كونتيتي ريال 120 ياك. شحال لو بري ريال؟ غنمشيو لي رياليزاسيون. لو بري ريال هو 140 كنحطوها هنا. 120 فوا 140 كاينه حداكم الكالكيلاتريس؟ 16800. 16800. غنمشيو لي بريفيزيون. عندنا لا كونتيتي هي 100، لو بري هو 150. 150. 15000 ياك. 15 كالكولينا لو كو. هذا كيتسمى لو كو ريال، هذا كيتسمى لو كو بريتابلي. صافي. هذا لا كونتيتي ريال، لو بري ريال، لو كو ريال. لا كونتيتي بريتابلي، لو بري بريتابلي، لو كو بريتابلي. دابا 120 ناقص 100 شحال؟ 20. هذه كتسمى لا فارياسيون دي كونتيتي، ماشي ليكار. كتسمى لا فارياسيون دي كونتيتي. La quantité réelle moins la quantité préétablie, il y a la variation des quantités. On a la variation des prix. La variation des prix, il y a ناقص 10. صافي؟ ناقص 10. هذا كيتسمى l'écart global. L'écart global sur matière première 1800. 16800 ناقص 15000 هو 1800. كيتسمى l'écart global. مفهوم؟ واش كلشي فهم كيفاش كالكينينا ليكار جلوبال؟ يعني حاجه بسيطه. سي بون. Oui, c'est bon. Merci. سي بون. دابا كيفاش غادي نديكومبوزيو هاد ليكار؟ كيف هاد ليكار بعدا بوزيتيف؟ واش فافورابل ولا ديفافورابل؟ حيت بوزيتيف ياك. بوزيتيف سي ان ليكار. ها؟ Défavorable. علاش؟ حيتاش les réalisations moins les prévisions. Il a qu'un positif qui est défavorable. فوالا الا Normalement, كان c'est ليكار. négatif. فوالا حيت هنا علاش؟ حيت حنا كنخسروا، توقعنا نخسروا 15000 وخسرنا 16800. 16000. باينه شي حاجه ما مزياناش. يعني بوزيتيف راه ديفافور. شحال خصني باش نمشي نقرا نفتح الميكرو. المهم اناليز. غنبداو بالاناليز اون دو سوزيكا. l'analyse en deux sous-écarts. يعني هاد ليكار جلوبال ديال 1800 خصنا نديكومبوزيو الجوج ديال لي زيكار. عندنا جوج ديال لي زيكار، ليكار سور كونتيتي. ردوا البال لهاد الرموز. هذا ليكار سور كونتيتي، ليكار سور بري. عندنا جوج ليكار سور كونتيتي، هكا كنسميوهم ليكار سور كونتيتي. علاش درت لكم هنا لا فارياسيون؟ هنا هذه كتسمى لا فارياسيون دي كونتيتي.
هذه لا فارياسيون دي بري، حيت عندنا ليكار سور كونتيتي وعندنا ليكار سور بري. حيت هنا كون درت لكم هنا ليكار، هنا ايكار جلوبال، هذا كيتسمى ايكار جلوبال. هذه فارياسيون دي بري، هذه فارياسيون دي كونتيتي. اشنا هو الفرق بين فارياسيون دي كونتيتي و ايكار سور كونتيتي؟ هاي الفرق غيبان لكم. ليكار في l'analyse en dessous écart، l'écart sur quantité هو la variation de prix. شنو هي la variation du prix؟ هو le prix réel moins le prix préétabli. هذه هي la variation. savez la variation du prix، désolé، l'écart sur quantité هو la variation du quantité، la quantité réelle moins la quantité préétablie. هنا la variation du quantité هي 120 ناقص 100 quantité réelle moins quantité préétablie، كتعطينا la variation du quantité اللي هي 20. mais l'écart sur quantité هو la variation du quantité fois le prix préétabli. fois le prix préétabli. Je te donne la différence entre la variation du quantité ou l'écart sur quantité. La variation de quantité هي 120 ناقص 100. l'écart sur quantité هو 120 ناقص 100 fois le prix préétabli. في le prix préétabli ها هو كنمشيو لي بري لي بريفيزيون. prix préétabli هو 150. prix préétabli هو 150 fois 150.